السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنوريكم كيفاش تخدموا هاد الدورة العنق بطريقة سهلة وبسيطة. هذه هي أسهل طريقة بالنسبة للمبتدئين. تبعوا معنا الشرح حتى الآخر، وما تنساونيش j'aime و commentaire واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله. أول حاجة كنحفروا الدارة العنق ديالنا كما كتشوفوا، la barre نتوما كتعرفوا. كنفصلوا هاد الطرف هذا، طريقة الفصالة ديالو راه وريتها لكم في الفيديوهات اللي قديمين. كنحطوا الوجه عند الوجه على هاد الشكل هذا. بالنسبة لهاد الطريقة هادي هي الطريقة الصحيحة. على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. من بعد كنعملوا النقشه على الطرف ديال الثوب اللي نداخل كما كتشوفوا، النقشه ديال ميلي. كنعملو له واحد point d'arrêt هنايا باش كنشبرو له الكتفين ديالو، واحد ال glaçage صغير. من الجهة الثانية نفس العملية. من بعد كنضربو العنق ديالنا بالمصلوح، وهذه هي النتيجة النهائية. كيجينا ال col ديالنا fini كما كتشوفوا، ما كتبان لا خياطة لا والو من على برا ومن داخل كما كتشوفوا كيجينا ال col ديالنا fini. هذه هي اسهل طريقة باش تخدموا الدورة العنق. وما تنساوناش j'aime و commentaire، اشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد، والتوفيق للجميع ان شاء الله.